أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة. أصحاب الجنة هم الفائزون. ما شاء الله. أحسنت. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا. حفظك الله من العين السوء. ما شاء الله. لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. أحسنت الله في علمك. الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. سبحان الله. أحسنت ما شاء الله. جميل. العين. هو الله الذي لا إله إلا هو. الله أكبر. عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله عما يشركون. الله من الجنة. ما شاء الله. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى. ما شاء الله. يسبح له ما في السماوات والأرض. وهو العزيز الحكيم. سورة أعلى. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى. الله ما شاء الله.
شاء الله. الذي خلق فسوى ما شاء الله. والذي قدر فهدى ما شاء الله. والذي أخرج المرعى الله. والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى سنقرئك فلا تنسى إلا ما بارك الله في عمرك ما شاء الله. وفي صوتك. ما شاء الله. مرة أخرى يا شيخ. والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى سنقرئك فلا تنسى إلا ما ما شاء الله بارك الله. اللهم زد وزد. إنه يعلم الجهر وما يخفى أحسنت يا ونيسرك لليسرى صدق الله العظيم. جزاك الله.